السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. فيديو جديد في قناة عالم ملك. نبدأ الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. وزي ما انتم شايفين هنعمل مع بعض النهاردة أكلة سهلة بسيطة واقتصادية جدا جدا. الأكلة بتاعتنا دي مبدئيا هي مش كشري، يعني في الطعم مش كشري، هي شكل الكشري بالظبط. ثانيًا بقى الأكلة دي بدون لحمة، بدون فراخ، يعني اقتصادية 100%. لو أنتِ آخر الشهر بقى وعايزة تعملي أكلات اقتصادية، أو أكلة سريعة كده أو في يوم مشغولة، وعايزة تعملي أكلة سريعة، ممكن تعملي الأكلة دي. تمام كده، يالّا بينا بقى إيه، نبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف مقاديرنا ونشوف طريقتنا هتكون إيه. بُصّوا أول حاجة معانا هنا، أنا معايا فلفل رومي مقطّعاه قطع صغيرة، أهو زي ما أنتم شايفين. ومعايا بصلاية كبيرة قطعتها قطع صغيرة، ما تفرمهاش في الكبة، هتقطعيها قطع صغيرة زي ما انت شايفة بالشكل دوت. وادي جزراية بشرتها لحد كده، حلو قوي قوي قوي. ومعايا هنا شعرية اهو. ومعايا عدس بجبة، العدس بجبة ده انا سلقاه، بس ما تسلقيه ما تهرهوش، يعني يا دوبك ايه تحطيه في المية السخنة كده وياخد غلوتين مع شوية كمون وتبتدي ان انت تطلعيه من المية، يعني يستوي حوالي 3/4 سوا كده. تمام. ومعايا رز، يلا بينا بقى نروح على البوتاجاز بتاعنا ونشوف هنعمل ايه. معايا حلة هنا حاطة فيها شوية من الزيت وقطع من الزبدة. تمام كده. هنبتدي ننزل بالشعرية بتاعتنا. هنقلب بقى الشعرية بتاعتنا اهو واحدة واحدة بالشكل دوت لحد ما توصل للون الذهبي. بصي كأنك بتعملي رز بالظبط اهو. واول ما تتحمر بقى الشعرية بتاعتنا، وطبعًا تبقى إيدينا كده في الحلة عشان خاطر الشعرية بتاعتي تاخد كلّها لون واحد، ما تبقاش حتّة متحمّرة أوي وحتّة يعني بيضا، يبقى كلّها اللون بتاعها موحّد ويبقى لون واحد. هنبتدي ننزل بالبصل وبالفلفل الرومي على الشعرية بعد ما تتحمّر أهو، وندّيها كام تقليبة كده أهو. إيدينا برضه تفضل في الحلة، تفضلي تقلّبي كده أهو واحدة، واحدة بالشكل ده. ممكن تحطّي مشروم، ممكن تحطّي بسلة، يعني زي ما تحبي، لو حابة تزوّدي إضافات تانية. تمام كده. هننزل بكوباية من الرز. بُصّي، هي الوصفة دي بتتعمل بالرز البسمتي، بس عشان أنا ما باحبش الرز البسمتي فدايمًا باعمل بالرز المصري. تمام كده. ممكن تعملي بالرز البسمتي ما فيش مشكلة، بتبقى حلوة برضه. يبقى حطينا هنا كوباية، غسلت الرز وحطيت كوباية من الرز المصري بتاعنا. وهنبتدي بقى نقلّب الرز كده كويس لحد الزيت والسمنة ما يغلفوا الرز كده. تمام. نزلنا هنا بجزرة مبشورة، ونبتدي برضه نقلب الكلام ده كله على بعض اهو. هنبتدي بقى ننزل بالعدس بتاعنا، العدس ابو جبة اهو، ونقلب برضه كل الكلام ده على بعضه. العدس دوت انا سلقاه في شوية مية وشوية كمون. تمام كده. وبعد كده هتصفيه وتحطيه اهو. هنقلب بقى كل المكونات دي على بعض، وبعد كده هننزل بالملح اهو زي ما انتم شايفين، والفلفل الاسمر، وهنحط رشة من الشطة اختياري، وهنحط شوية من الكمون. بس كده. ونقلب الكلام ده كله على بعضه. يبقى الأكلة بتاعتنا دي كلها عملناها في حلة واحدة. نقلب بقى الكلام ده كله على بعضه. طبعا أنا هكون غالية مية، وهبتدي أنزل بالمية السخنة. المية السخنة مقدار عقلة من الرز لحد المية ما توصل لحد العقلة كده اهو. نقلب بقى كل الكلام ده على بعضه، ونسيب الرز بتاعنا لحد لما يتشرب اهو. انا زودت شوية مية كمان. بصوا ابتدى يتشرب اهو معايا اهو. شايفين مدخن ازاي اهو. هنبتدي بقى ان احنا نغطيه ونسيبه لحد لما يستوي مع نفسه اهو. بصوا بعد ما استوى تحفة، ريحته تجنن، وعايزة اقول لكم طعمه حلو جدا جدا. جربوا الطريقة دي هتعجبكم.
طريقته سهلة وبسيطة، وممكن تعملي معاها بيض مسلوق، تعملي أي حاجة، أي إضافات تانية مع أكلة الرز دي. هنبتدي بقى نحط الرز بتاعنا ونشوفه عامل إزاي. أهو، شايفين؟ شامين؟ تحفة، تحفة، تحفة. حاجة كده فاخر من الآخر. أهو شامين الريحة؟ أنا هاسلق بيض وأقطّعه مع الرز دوّة. ممكن تعملي بقى شوية سلطة، ممكن تعملي بطاطس مقلية، يعني لو حابة إن أنتِ تعملي أي إضافات تانية جنب الرز دوّة، ممكن تعملي زي ما تحبي بقى حسب إمكانياتِك وحسب الحاجة المتواجدة عندِك في البيت. بُصّوا، أنا سلقت البيض وقطّعته شرايح أهو، هابتدي أنزل عليه برشة من الفلفل الأسمر أهو، ورشة من الملح، بس كده. وهنعمل بقى جنبهم حبة سلطة كده مع شوية عصير، وتبقى أكلة لوز اللوز. أهو شايفين؟ تحفة، تحفة، تحفة. عايزة أقول لكم إن الكاميرا ظالماه في التصوير والله. يعني هو في الشكل أحلى من كده، بس إحنا أهم حاجة عندنا الأكل، المضمون، يعني طعم الأكل بتاعنا هيكون عامل إزاي. وبكده نكون خلّصنا الفيديو بتاع النهارده. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم ويكون خفيف على قلبكم. ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب.